الاخوان السلام عليكم، نور الدين تارجت ميكانيكا، مرحبا بكم معنا مرة اخرى. من باب ديال الطرائف وهذا تذكرت واحد الحادثة يعني وقعات من تقريبا شي الاخر ديال 2009 ولا الاول ديال 2010 الا كان باقي عقلي ينفعني. فمن هاد الطريفة هذه اللي وقعات بغيت زعما باش نشرح بها واحد ال système. ديك الساعات كنت كنقرا في l'ISTA، في الرباط ديال حي النهضه. فهنايا كنمشيو stage، خصني نمشي stage، ومشيت stage عند واحد الطلياني عنده الكراج تمايا في الرباط. كان stagiaire ك stagiaire، يعني سير شطب هادي، مسح هادي، جيب هادي، دير هادي، فما كاينش المشكل. يعني داكشي الا ما دزتيش من داكشي ما غاديش توصل. هذه هي الهضرة. الا جيتي ودخلتي كتقول لا انا داخل diagnostic، لا ما خصنيش نتوسخ، لا ما خصنيش ندير، فما غاديش توصل الا قليل. يعني هذا استثناءات، ما باش ما نعمموش، كاينين استثناءات اللي يعني كينجح، وانما ضروري خصك تدوز من هاد المراحل هادو باش تفهم الامور يعني بصفة عامة وتفهم شنو كيوقع بالضبط. ففي ديك الفترة كنا جاتهم واحد الطوموبيله فيها واحد المشكل ديال ال dératage، واحد الطوموبيله essence فيها مشكل ديال ال dératage. خدامين عليها، ما خلاو ما بدلوا les injecteurs، بدلوا سميتها les bougies، بدلوا شحال من حاجة. فهذاك المعلم اللي كاين تمايا اللي خدام على الطوموبيله وصل لواحد المرحلة انه صافي، يعني راه ما خاصو شي واحد diagnosticien يكون مزيان باش يجي باش يشوف يدير يقلب ليه الطوموبيله وهذا. ما عليناش، مشى جا شي واحد قلب وهذا، فبداو كيهضروا، وكاين معاهم بالمناسبة واحد ال technicien يلاه خدا الدبلوم ديالو يعني في l'ISTA وجاي خدام معاهم، يعني خدام. كيهضروا. فهذاك المعلم هو معلم يعني راجل شوية كبير ديك الساعات، راجل كبير. فملي سولنا بحال هكا قال لنا كيفاش هادشي هذا كيخدم، كيفاش هذا الموتور، علاش هذا ال diagnostic، علاش هادشي هذا. فانا سكت، انا بحكم انني stagiaire سكت، ماشي يعني من عادتي انا ما كنطيرش هذا، كنسكت كنشوف كنقرا الوضع عاد كنهضر. فهذاك ال technicien فبدا كيشرح ليه، ودابا système OBD ومن هنا ومن لهيه و les capteurs، وهذوك les capteurs كيعطيو واحد ال signal، وهذاك ال boîtier كتشد داك ال signal، وهذا كتعطي l'actuateur. يعني كيشرح ليه بواحد ال niveau اللي هو ما عارفوش تكنيك، يعني شرح ليه techniquement. فانا هنايا بغيت نبسط لكم تشوفوا كيفاش، يعني حسب الموقف حسب الشخص اللي كتهضر معاه خصك تحاول تبسط الامور. فبدا كيهضر، انا كنتصنت داكشي اللي كيقولوه هو انا عارفه وعارفه، ويقدر ندخل في تفاصيل وحدين اخرين في ديك اللحظة في ديك الساعات، ولكن انا عارف هذاك السيد هذاك المعلم اللي كاين تمايا ما غيفهمش داكشي، واخا نبدا نشرح ليه حتى الغدا ما غيفهموش، حيت علاش ما يعني واحد la génération وحده اخرى. فسال هذاك الولد قال لي وانت افلام شنو كتقول في هذا الشيء هذا؟ قلت له انا الا غنهضر معاك بهذا الشيء اللي قال لك هذا ما غاديش تفهمني وغادي غادي غادي تضيع. انا غنبسط لك الامور، قلت له انا عندي طريقه اخرى غنبسط لك الامور. فهاد الطريقة هذه هي اللي بغيت واحد العدد منكم اللي باقيين جداد في ال domaine او لا حتى اللي déjà في ال domaine وفي l'électronique وفي هادشي ديال ال diagnostic ما عندوش يعني ديك الفكرة العامة ولا ديك الرؤية على هاد ال système هذا ديال ال diagnostic وديال ال OBD وديال ال multiplexage وديال ال CAN وديال ال boîtier كيفاش كتخدم، كيفاش كتاخذ ال signal، كيفاش كتطلق ال contrôle هذا. فهاد المثال هذا غينفعنا بزاف باش نتحطوا في الصورة، فقلت له عندكم في الحومه ديالكم، فين ساكن، كان هو ديك الساعات في سلا. قلت له عندكم المقدم، قال لي اه. قلت له كاين القايد، قال لي اه. قلت له كاين المخازنيه، قال لي اه. قلت له voilà. قلت له دابا غادي غنحطوا واحد بواحد. قلت له المقدم هما les capteurs، هما الحساسات، هما البرقاقه، مع كل احتراماتي المقدميه كيديروا خدمتهم، ولكن هنايا كنمثلوا يعني كنعطيو exemple. فهادو الحساسة هما البرقاقه، يعني فين ما كاين شي حساس ديال capteur température d'eau، ديال capteur niveau ديال المازوت، ديال l'essence، capteur ديال ال vilebrequin، ديال l'arbre à cames، فين ما كاين شي capteur هذا كيتسمى برقاق بالنسبة لل système électronique، هذاك برقاق. يعني هادو هما المقدميه، مقدم في هذه الحومه، المقدم في هذيك الحومه، المقدم في هذه الحومه هذه. شنو كيديروا هاد المقدميه هادو؟ نعمس كياخذوا شي معلومة، شي واحد كيبني عشوائي، شي واحد كيدير شي حاجة ما هي، شي واحد شي مصلحة، شي حاجة كيهزها كيمشي كيديها للقايد. Directement كيعطيها للقايد، والقايد هنا هي ال boîtier électronique ديال هذاك ال système. نهضروا على ال système ديال الموتور مثلا، هذا القايد هو ال boîtier électronique، كيشد ديك المعلومة اللي جاتو من عند القايد، من عند المقدم، كيشدها. شنو كيدير؟ كيحللها، كيشوفها، خصو يصيفط شي واحد يمشي يردم ليها، ولا شي واحد يمشي يحبس هذاك اللي كيبني عشوائي، او ولا يدير اللي هما هاد المخازنيه هادو. فالمخازنيه في هاد الحالة هادي عندنا في ال électronique هذا هما les actuateurs. يعني les actuateurs مثلا نهضروا على les injecteurs، نهضروا مثلا على ال corde papillon، نهضروا يعني في la vanne ديال l'EGR، هادو هما les actuateurs. فهذاك المقدم كياخذ المعلومة من الحومه، كيعطيها للقايد، القايد كيصيفط المخزني، المخزني كيمشي كيدير خدمته. فهذا هو ال principe تاع في l'électronique. Les capteurs اللي هما الحساسات اللي هما البركاكه، كياخذوا لنا l'information على طول، ديما خدامين هما، ديما كيعطي l'information. كتشد ال boîtier كطريطيها، une fois كطريطيها كتصيفط l'action، يعني la commande باش تكونترولي هذاك l'actuateur باش يدير خدمته، يا غيتحل يا غيتسد، يا غيتحل شوية غيتحل بزاف، يا على حسب l'information اللي جاتو من هذاك ال capteur. فهذه l'explication اللي شرحت لهذاك السيد ديك الساعات، فقال دار direct، قال هذا، قال لي دابا فهمت، قال لي دابا فهمت، هذا هو الشرح. قال لي انت جالس من قبيلة كتخطب عليا capteur signal وهذا، قال لي لا، قال لي دابا فهمت، هذا هو ال principe باش كتخدم l'électronique، فهمتيني؟ فحتى نتوما الشباب كنتمنى هاد الطريفة هذه، انا اعتبرتها طريفه، انها يعني وضحت لكم الفكرة ديال l'électronique، انه كاين les capteurs كياخذوا l'information كيعطيوها لل boîtier، ال boîtier كتشدها كطريطيها على حسب ال cartographie ديالها، على حسب داكشي اللي عندها مسجل، واش هو هذاك ماشي هو هذاك، كتبازا على داكشي، كتكوموندي به واحد l'actuateur باش يمشي حتى هو يدير واحد الخدمة، يا كما قلت لكم يا يتحل يا يتسد، يا يتحل شوية يا يتسد شوية، على حسب les besoins ديال الموتور. فكنظن ان الفكرة واضحة. وكذلك فاش كيكون عندك مشكل، هنا عاوتاني غيسهل عليك انك diagnostiquer، دير التشخيص ديالك. ملي واحد ال capteur مثلا ما كيعطيكش l'information كما هي، donc راه ما خدامش. يعني واحد المقدم ما كيعطيكش معلومة كما هي، او ما كيعطيكش كاع المعلومة واحد يومين ثلاث ايام، فكتقول لا راه شي حاجة غلطه، هذاك المقدم راه ما كيديرش خدمته. فكتمشي انت كقايد تمشي تشوف شنو كيدور تمايا، هذاك المقدم مثلا ما مسوقش ولا شي حاجة اللي يعني بزاف ديال العوامل، فهذاك المقدم كيتدخل كيتشكى كيقول علاش هذاك فلان ما بقاش كيعطيني المعلومة. فنفس الشيء ملي كيكون عندك واحد ال capteur، يا كيعطيك واحد ال signal ضعيف يا ما كيعطيكش كاع في خطره، فهنايا ال boîtier كطلع لك واحد ال code défaut، كطلع لك واحد l'alarme نتايا كشيفور ولا ك technicien انه راه كاين واحد ال défaut في هاد المنظومة هذه، فشوفوا ليا منين المشكل بالضبط. فهذه كتعاونك باش دير diagnostic. وكذلك الى نتايا مثلا هذيك ال boîtier كتكوموندي واحد l'actuateur، مثلا انت كتكسيري كتمشي واحد الوقيته كطلع لك واحد العلامة ديال الموتور او لا manque de puissance او لا شي حاجة بحال هكا، فهنايا كيتشكل كانه راه كاين مشكل، هذا ما كيديرش خدمته. هذاك l'actuateur يا corde papillon يا توربو يا l'actuateur ديال التوربو يا l'EGR، فهذا ما كيديرش خدمته، فشوف شنو هو المشكل. فهذه فكرة يعني من الطرائف والمستملحات كما كيقولوا اللي بغيت نبسط بها الفكرة. ولكن ان شاء الله مازال غندخل في هادشي ديال l'électronique وهادشي ديال diagnostic avancé، وغندير لكم عليهم فيديوهات ونشرحوها يعني بكل وضوح للناس اللي هما déjà débutants اللي بادئين، والناس اللي هما déjà avancés، باش يستافدوا يعني من الخبرات ديالي ومن هذا الشيء اللي les formations اللي درت واللي وصلت ليه. تبارك الله عليكم مرة اخرى، نور الدين تارجت ميكانيكا، والسلام عليكم.